اليوم رح نكمل مع بعض تفريزات شهر رمضان المبارك بأكلة مقبلات طيبة وسهلة. بدي صدر دجاج مسلوق فتفته كتير منيح، وبحط فوقه حبتين بطاطا مسلوقين ومهروسين، وبحط فوقهم حبة فليفلة حمرا مفرومة ومثلها كمان حبة خضرا مفرومة. بحط درة، بصلة ناعمة كتير وشوية بقدونس، وبحط فوقهم بيضتين، فوقهم ملح ومعلقة خل ومعلقة فلفل أسود، وبحط فوقهم كاسة كعك مدقوق، وبحركهم كتير منيح لحتى يختلطوا مع بعض. بعدين برش عليهم جبنة الموتزاريلا وبحركهم كتير منيح ليصيروا معي عجينة، وببلش بشكلهم قراص بالحجم اللي بحبه، بصفهم بالصينية. بعدين بلكن أول شي بمي وطحين، وبعدين بالكعك المطحون بالبقسماط، وعلى الفريزة أقل شي ساعتين قبل ما بلش اقلي فيهم. وفيني خليهم بالفريزة لوقت اللي بحتاجه، طالع على العدد اللي بدي إياه، وفورا على المقلاية، زيت حامي وعلى نار وسط، ما بياخدوا معك أكتر من 10 دقايق، وعندك أطيب وأشهى طبق مقبلات. ألف صحة وهنا.